السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو غادي ندير معكم لا ترانسفورماسيون اللي هو في هاد الحاله لا روتاسيون. دونك اول حاجه غنبدا معكم بهاد لا ديفينيسيون هادي، و ابري غندوز معكم ليكريتور كومبلكس تاع لا روتاسيون، ومن بعد ان شاء الله غادي نحاول ندوز معكم هاد لابليكاسيون هادي، وهنا غادي نكونوا سالينا لي نومبر كومبلكس بارتي 2. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم الترانسفورماسيون الثاني اللي هو لومونتيسي. مزيان. دونك في لا ديفينيسيون عطانا سوا اوميغا ان بوين دو بلون اي تيتا ابارتيان لار. دونك اوميغا راه بوين و تيتا راه ان ريال. قالوا لنا هنايا la rotation R du centre oméga et d'angle θ هو واحد transformation du plan اللي كيترانسفورمي اوميغا لاوميغا نيت اي توت بوين كي ديفيرون دو اوميغا لواحد البوين اخرى سميتها ام بريم تيل كو. دونك اول حاجه الروتاسيون R دو سونتر اوميغا اي دونغل تيتا اشنو هو واحد الروتاسيون اللي كيعطي الاوميغا اشنا هي ليماج تاع اوميغا هي اوميغا نيت. مزيان، هذه اول حاجه. وثاني حاجه هي بوغ توت ام كي ديفيرون تاع الاوميغا ليماج كي اسوسي هاد الروتاسيون هذا كي اسوسي لكل ام واحد البوين ام بريم تيل كو دونك هنا غناخد هاد لا ديفينيسيون اللي غنحطو هنا غنقول لكم منين جات. دونك هنا غناخد هنا واحد اوميغا السونتر تاع الروتاسيون، وغناخد لهنا واحد البوين ام. مزيان، دابا غنمشيو لديك ام وغنديرولها الروتاسيون. مزيان، يلا هذه خديت دابا ام. دابا غنمشيو ناخدو فين غادي تكون ام بريم. اول حاجه غادي نشوفوا شنو هي لونغل تاع الروتاسيون. الا كانت بوزيتيف غندور هكا، والا كانت نيجاتيف غندور هكا. مزيان، هذيك ثيتا راه غيال. الا كان داك ثيتا داك ثيتا بوزيتيف غندور هكا، والا كان داك ثيتا نيجاتيف غندور في لو سونس نيجاتيف. نسيبوزي بان عندي ثيتا بوزيتيف. دونك اول حاجه كتلاحظوا بانني درت بحال لا سيركل. دونك هاد لا ديستونس راه هي هادي، وفينا هي تيتا هي هاد لونغل هادي خديتها في هاد الحاله بوزيتيف، وفينا هي ام بريم هي هادي. دونك هنا ام بريم ما هي الا الروتاسيون تاع البوين ام بواحد الروتاسيون لي دو سونتر اوميغا اي دونغل تيتا. دونك اول حاجه اش كتلاحظوا هنايا بان اوميغا ام لا ديستونس اوميغا ام راه كتساوي اوميغا ام بريم. معنى اخر اوميغا ام بريم هذه راه ديستونس. شنو كتساوي هاد لا ديستونس؟ راه كتساوي اوميغا ام. مزيان، وشنو هي الحاجه الاخرى؟ شوفوا معايا شنو هي هاد لونغل هادي اوميغا ام الفيكتور اوميغا ام من اوميغا ام لاوميغا ام بريم. الا لاحظتوا هاد لونغل هادي راها كونغرو يا تيتا موديلو دو بي. ديما ملي تحطوا شي اونغل ولا شي ارغيمون ديما ديروا شنو؟ ديروا كونغرو ا بارمي لي ميزور تاع ديك لونغل، وما تنساوش ديروا موديلو دو بي، وما ديروش هنا ايكال، لا كونغرو هنايا كونغريونس هنايا الموافقه. مزيان، هذا هو الديفينيسيون تاع الروتاسيون. دونك ام بريم الا كانت ام بريم هي الروتاسيون تاع ام. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اوميغا ام لا ديستونس اوميغا ام بريم غتكون كتساوي اوميغا ام. وشنو هراو تاني؟ ردوا البال عافاكم هنا ضروري خصك تدور من الاولى جهه الثانيه. دونك
اوميغا ام، ها هي اوميغا ام، اوميغا ام، اوميغا ام، وغنمشي ديما خاصني نسبق انا ومن اوميغا ام لاوميغا ام بريم. هذه هي تيتا، راه الا قلبتي هادو غتولي اوميغا ام بريم. هنا الا درت هنا ام، الا درت هنا اوميغا ام بريم ودرت هنا اوميغا ام، راه ما غنديرش هنا تيتا، خصني ندير موان تيتا لانني خديت هذا تيتا. الا سبقتي هنا، الا درتي هذه عاد هذه معنى اخر غندور من اوميغا ام بريم لاوميغا ام بريم، غتولي لونغل هي موان تيتا. راه كيهمنا هنا لو سونس. مزيان. دابا غندوز لكيفاش غادي نحددو ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون. دونك هنايا ديتيرمينو ليكريتور كومبلكس دو لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا. دونك خدينا اوميغا وخدينا لا فيكس تاعو هو بتيت اوميغا وخدينا لونغل هي تيتا. غناخدو ام هذيك اللي غنديرو ليها ليماج، غناخدو لا فيكس تاعها هي زد، وغناخدو ام بريم، غناخد هنا ام بريم اش كنقصد بها هي ليماج تاع ام، غناخد لا فيكس تاعها هو زد بريم. دونك اون اي شوفوا معايا الروتاسيون تاع ام هي ام بريم. اش كيعني هادشي؟ دابري هادشي اللي شرحت لكم هنا غنستعمل هاد لا ديفينيسيون هادي. دونك اوميغا ام بريم غتكون كتساوي هي اوميغا ام، هاد لا ديسونس هادي واش نوخر، و لونغل اورينتي بين اوميغا ام اي اوميغا ام بريم راها كونغروي تيتا موديلو دو بي. علاش؟ لان عندنا ديك الروتاسيون لونغل تاعو هو تيتا، داكشي علاش درت هنا تيتا. مزيان. دابا شنو هي هاد لا ديسونس هادي اوميغا ام بريم؟ اوميغا ام بريم هاد لا ديسونس هادي شنو هي؟ هي لو مودول تاع لا فيكس تاع ام بريم اللي هي زد بريم موان لا فيكس تاع اوميغا اللي هو دبليو صغيره ولا اوميغا صغيره اتيكال. وشنو هي هاد لا ديستونس هادي؟ هاد لا ديستونس هادي راه هي لو مودول تاع لا فيكس تاع ام اللي هو زد موان لا فيكس تاع اوميغا اللي هي اوميغا صغيره. مزيان. دابا شنو هي هاد لونغل هادي؟ هاد لونغل هادي، هاد لونغل اورينتي اوميغا ام بريم هي شنو؟ هي لارغيمون تاع شنو؟ تاع لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه على لا فيكس تاع الفيكتور الاولى. مزيان. عندك هنا لونغل اورينتي بين جوج تاع لي فيكتور بحال هكا دابا اوميغا ام اوميغا ام بريم. هاد لونغل هادي راها كونغري شنو؟ لارغيمون تاع شنو؟ لا فيكس تاع الثانيه على لا فيكس تاع الاولى. اشنو هو لا فيكس تاع الثانيه؟ هي زد بريم مول لا فيكس تاع اوميغا اللي هي اوميغا صغيره. كلشي على لا فيكس تاع هاد الفيكتور تاع الاولى. ديما كندير لارغيمون تاع لا فيكس تاع الثانيه على لا فيكس تاع الاولى. شنو هي لا فيكس تاع هاد الاولى؟ هي زد مو اوميغا. وهاد الشيء راه كونغري تيتا موديلو دو بي. من اخر شنو درت هنايا؟ طبقت هادي لونغل اورينتي اونتر او اي في. هادي راه كونغري لارغيمون تاع شنو؟ تاع لا فيكس تاع الفيكتور الثانيه اللي هي في على لا فيكس تاع الفيكتور الاولى اللي هي او. هادشي كامل موديلو دو بي. نكمل على هاد ليكيفالونس. غنجي هنايا وغنقسم هنا هادي غنجيبها لهنا. دونك غتولي لو موديل تاع زد بريم مو اوميغا على لو موديل تاع زد مو اوميغا. غتولي عندي هنا لو موديل على لو موديل. هادي راه نقدر ندير لو موديل واحد حيت عندي هنا الكوسيون. دونك غتعطيني هنا لو موديل تاع شنو؟ تاع زد بريم مو اوميغا على
زاد موا اوميغا قسمت على هادي، دونك شحال يبقى هنا؟ تبقى هنا واحد. مزيان. و لارغيمون تاع زد بريم موا اوميغا، علاش قسمت على هادي؟ باش نلقى هادي كونكوريا تيتا موديلو دو بي. مزيان. دابا هذا كامل اعتبروه هذا راه نومبر كومبلكس، هذا راه نومبر كومبلكس. مزيان. هذا نومبر كومبلكس، عندي لو موديل عندي لارغيمون، دونك غنحاول نلقى لا فورم اكسبونونسيال. دونك زد بريم مو اوميغا على زد مو اوميغا، لو موديل تاعو هو واحد. غنحاول نلقى ليكريتور كومبلكس، ليكريتور اكسبونونسيال تاع هاد لو كومبلكس هذا. ها هو لو موديل وها هو لارغيمون، لارغيمون راه كونغري تيتا، دونك غندير هنا اكسبونونسيال اي تيتا. الا عقلتو على هادشي الوغ ديما ملي كيقول لك لقى لنا ليكريتور كومبلكس تاع شي ترانسفورماسيون خصك تجبد شحال كتساوي زد بريم. دونك زد بريم موا اوميغا هادي غتمشي لهاد الشيء غتولي هي اكسبونونسيال اي تيتا، واحد فوا ليكسبونونسيال على ليكسبونونسيال لو تو فاكتور تاع زد موا اوميغا سي سولمون سي. دونك زد بريم هاد موا اوميغا غتمشي تولي بلس اوميغا، هي بلس حيت هنا كاينه بلس اكسبونونسيال اي تيتا لو تو فاكتور تاع زد موا اوميغا. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكريتور كومبلكس. دونك هاد ليكريتور هادي كنسميوها ليكريتور كومبلكس دو لا روتاسيون دو سونتر اوميغا اي دو اي دونغل تيتا. مزيان. دابا هنا في لابليكاسيون راه جاوبت على السؤال الاولاني تاع ديتيرميني ليكريتور كومبلكس، ها هي غنمشي غير نعوض. دونك هذه هي ليكريتور كومبلكس. هذه خصكم تحفظوها. علاش الا قال لك دوني ما كاينلاش تعاود لي هادشي كامل، غتقول لي اون نوت حط لي هادي. غير عافاكم هنا خصكم تفهموا واحد الحاجه، هاد الرموز خصكم تفهموا كل واحد اش كيعني. هنا زاد بريم اش كنقصدوا بزاد بريم؟ هو شنو؟ هو لا فيكس تاع ليماج. هنا اوميغا اش كنقصدوا بها؟ هو لا فيكس تاع السونتر. هنا تيتا اش كنقصدوا بها؟ هو لونغل تاع الروتاسيون. هنا زاد اش كنقصدوا بها؟ هو لا فيكس تاع البوان اللي درتي ليها ليماج. و اوميغا راه قلنا لكم هي تاع السونتر، هو لا فيكس تاع السونتر. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني، لا كيسيون الاولانيه ديتيرميني ليكريتور كومبلكس دو لا روتاسيون ار. شنو غدير؟ هو هادشي اللي درت هنا، هادشي اللي درت هنا هادي هي ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون، هو هادشي اللي مكتوب هنا. دونك غنعاود داكشي كامل غندير هنا اون الروتاسيون تاع ام هي ام بريم، وخصك هنا تكون عرفتي ليهم شنو هي ام بريم، راه هي ليماج تاع ام. دونك غنلقاو في الاخر سي سولمون سي، غنلقاو بان زد بريم تيقال شنو؟ تيقال اوميغا بلس اكسبونونسيال اي تيتا لو تو فاكتور تاع زد مو اوميغا. مزيان. دابا عندنا اوميغا، شنو هي اوميغا صغيره؟ هي شنو راه عطاونا تما، هي موان زان بلس اي راسين تاع 3. مزيان. وعطاونا تيتا هي شحال؟ تيتا هي بي سور 3. غنمشي نعوض، دونك غنلقى هي زد بريم، غنمشي نعوض هاد اوميغا هي موان زان بلس اي راسين تاع 3 بلس اي اكسبونونسيال اي شنو هي تيتا؟ هي بي سور 3 لو تو فاكتور تاع زد موا اوميغا. دونك غندير هنا هاد الموا غنضرب هنا هاد اوميغا غنضربها في موا، من الاخر غنشرب موا غتولي هي بلس 1 موا اي الراسين تاع 3. هنا خصني ندير موا اوميغا، دونك غتمشي لهاد اوميغا وغضربها في موان زان، الموا في موان زان عطاتني هي بلس 1 وموا اي الراسين تاع 3 ها هي.
مزيان. دوك حنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. غندوز لا كيسيون الثانيه. تيتا قالوا لنا déterminer A' la fixe du point A', l'image du point A par la rotation R. donc اول حاجه قلنا عطاونا A' لا فيكس تاعها هو A' صغيره مزيان، وعطاونا A اشنو هو لا فيكس تاعها غنسميه بتيتا. شحال كيساوي؟ عطاونا في لي دوني هي موان موائل راسين كاري تاع 3. دونك اي قلنا عندنا الروتاسيون تاع ا هي ا بريم. واش كيعني هادشي؟ شوفوا معايا دابا غنمشي نطبق هذا، ولكن هذه منين جبتها؟ راه جبتها من هذه، ما درت والو من هنا غير عوضت اوميغا وعوضت تيتا. مزيان. واخا اشنو كتمثل؟ قلت لكم هاد زد بريم. هاد زد بريم اشنو كتمثل؟ هي لا فيكس تاع ليماج. اشنو هو لا فيكس تاع اشنو هي عندي ليماج بعدا في هاد الحاله؟ هي ا بريم. اشنو هو لا فيكس تاعها؟ هو ا بريم. غنمشي نعوض هادشي كيما هو، موان زان بلوس اي راسين كاري تاع 3 بلوس اكسبونونسيال اي بي سور 3. دابا هنا شنو كيمثل زد؟ كيمثل زد هو لا فيكس تاع ام، و زد بريم هو لا فيكس تاع ام بريم. اشنو كيمثل هنا زد؟ هو لا فيكس تاع البوان اللي درت ليها ليماج. اشنو هي البوان اللي درت ليها ليماج هنايا؟ هي ا. دونك غنمشي نعوض هاد ا هادي، عطينا هي موان زان. هادشي اونتر بارونتيز غير ما بقى لي لاسباس نكتب. دابا الله عوضت هاد زد هادي، عاد غندير بلوس 1 موائل راسين كاري تاع 3. هادشي كامل اونتر بارونتيز. نحاول نحسب شي شويه. دونك عطينا موان زان بلوس اي راسين كاري تاع 3 بلوس اكسبونونسيال اي بي سور 3. غنحاول نسامبليفي هادشي. دونك موان زان بلوس 1 مشات، وهنا شحال عطيتنا؟ عطيتنا موان 2 اي راسين كاري تاع 3. مزيان. غنمشي نعوض هادي بداكشي اللي كتساوي. هاديك هي كوس بي سور 3 بلوس اي سينوس بي سور 3. هادي منين جبتها؟ جبتها من هادي. ها هي دابا بلاصه تيتا عندي تمايا بي سور 3 هي كوس بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. مزيان. هادشي كامل فوا موان 2 اي راسين كاري تاع 3. اشنو هو كوس بي سور 3؟ كوس بي سور 3 هو 1 دومي 1 سور 2 بلوس اي. اشنو هو سينوس بي سور 3؟ سينوس بي سور 3 هو الراسين كاري تاع 3 سور 2. هادشي كامل في موان 2 اي الراسين كاري دو 3 سي سولمون سي ا بريم ايكال. عطاتينا هنا موان زان بلوس اي الراسين كاري تاع 3. هنايا غادي نحاول نرجع الدينوميناتور كومان او بويسكو عندي هنا البرودوي. دونك غتمشي هاد 2 مع هاد 2 مع هاد 2. دونك شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا بلوس 1 بلوس اي الراسين كاري تاع 3 لو تو في موان اي راسين كاري تاع 3. هنايا رجع الدوميناتور كومان واختزل بيه. علاش؟ لان عندك هنا البرودوي عندك الحق تختزل هاد 2 مع هاد 2 هادي، حيت غتولي 2 وحده.
شحال اعتبروا شنو غادير 1 فوا موائي الراسين كاري تاع 3 هي موائي الراسين كاري تاع 3 وهنا اي فوا اي فوا اي راه هي موان زان ومع هاد الموا غتولي بلس 1 والراسين تاع 3 فوا الراسين تاع 3 هي الراسين كاري تاع 3 لو تو او كاري اللي هي 3 دونك غنلقاو بان ا بريم هنا شنو كيمثل بعدا ا بريم راه هو لا فيكس تاع ا بريم اللي هي ليماج تاعها دونك هنا موان زان بلس 3 اللي هي 2 هادي مع هادي راه مشات كتب هنا دونك لا فيكس تاع ا بريم اللي رمزت ليه ولا اللي عطاونا في لا كيسيون سموها ا بريم شحال كيساوي 2 مزيان ندوز معكم دابا لبتيت بي بتيت بي قالوا لنا كاين لا ناتور دو تريونغل اوميغا ا بريم قلنا اشنو كتمثل ا بريم قلت لكم ولا كيما عطاونا في لا كيسيون بتيتا ا بريم راه هي ليماج دو ا بار روتاسيون ار مزيان معنى اخر اش كيعني هادشي هادي اش كتعني نورمالمون خصني نكتب هنا سيسوم غير هنا رديت بان ما غاديش يبقى لي ليسباس دوك اش كيعني هادشي غادي نمشي نطبق هادشي اللي درنا هنايا غنرجع لا ديفينيسيون هذا هو لا ديفينيسيون فيما لقيتي ان معوضه ب دوك تعطينا اوميغا ا بريم هاد لا ديسونس تيغال اوميغا ا واشنو اخر و اوميغا ا هاد لونغل اورينتي اوميغا ا اوميغا ا بريم راه كونغري شحال شناهي لونغل هنا هي بي سور 3 هادشي اللي عندي هنا نحاول نمثلو دونك عندي اوميغا هذا هو السونتر تاع الروتاسيون عندي هنا ا نسيبوزي بان عندي هنا ا نورمالمون هاد الا هذا راه واخا لا عندي هنا ا غنمشي لهاد الا هادي وغندير ليها الروتاسيون شوفوا معايا شنو هي لونغل هاد لونغل راه هي بي سور 3 دونك واش غندور هكا ولا هكا غندور في لو سونس بوزيتيف هذا هو لو سونس بوزيتيف دونك غندور هنا بي سور 3 نسيبوزي بان هاد لونغل هي بي سور 3 انا راه ما عبرتهاش غير نسيبوز دونك اول حاجه هاد لا ديستونس دونك هذه هي ا بريم وثاني حاجه دونك هذا اوميغا ا بريم راه هي اوميغا لا ديستونس راه متساويين وشنو اخر وهاد لونغل اوميغا ا بريم هي بي سور 3 الله شوفوا معايا دابا السؤال هو كيفاش دايره التريونغل هذا هي لا كيسيون هي كاين لا ناتور دو تريونغل اوميغا ا بريم دونك غير هاد لا ديسونس هادي بلا لونغل غير هادي بوحدها اش كتعطيني بان هاد لي ديسونس راه سونتيغو بمعنى اخر هاد التريونغل راه غادي يكون ايزوسيل في البوان اوميغا اللي هو السونتر تاع الروتاسيون هادي بوحدها الا زدنا عليها هاد بي سور 3 دونك بويسكو هادو متساويين وهادي بي سور 3 دونك هاد التريونغل هذا غادي يكون ايكويلاتيرال علاش لان بويسكو هنا كاينه بي سور 3 وهادو السونتيغو دونك هادي حتى هي غتكون بي سور 3 وهادي حتى هي غتكون بي سور 3 علاش لان هادو متساويين كون ما كانتش هنا بي سور 3 اش غنقول كون ما كانتش بي سور 3 كون كانت شي اونغل اخرى اش غنقول راه ايزوسيل غنقول غير بان التريونغل راه ايزوسيل في هاد البوان ولكن بويسكو هاد لونغل هي بالضبط بي سور 3 دونك راه هادي غتكون بي سور 3 وهادي بي سور 3 دونك التريونغل كامل راه ايكويلاتيرال
نفترضوا كون كانت هاد لونغل هي بي سور دو. دونك كيفاش غيكون تريونغل؟ ما غيبقاش ايكويلاتيرال. اش غيولي؟ غادي يولي ايزوسيل ريكتونغل في هاد البوع. علاش؟ لان غيولي ديك الساعه قائم الزاويه. قلت لكم كون كانت بي سور دو غيولي ديك الساعه ايزوسيل ريكتونغل. الور لو تريونغل اوميغا ا بريم اي ايكويلاتيرال. كاين شكل. مزيان، ندوزو دابا لا كيسيون الثالثه. ايكويلاتيرال هي متساوي الاضلاع. قالوا لنا ديتيرميني دي لا فيكس دو بوين دي ساشون كو بي شنو هي بي؟ هي ليماج تاع دي. دونك اول حاجه اون غناخدو بي لا فيكس تاعه هو بتيت بي. عطاونا في لا كيسيون هي ولا في ليكزيرسيس ولا في لابليكاسيون هو هذا. ها هو هذا مزيان. اي خداو دي سماو لنا لا فيكس تاعه سماوه هو بتيت دي. دونك اون لا روتاسيون تاع دي هي بي. اش كيعني هادشي؟ دوك غنمشي غنابليكي هاد. شنو كتمثل هنا زاد بريم؟ هي لا فيكس تاع ليماج. شنو هي ليماج في هاد الحاله؟ هي بي. دونك بتيت بي ها هي بتيت بي. راه عندنا شحال كتساوي؟ يتيكال شنو؟ غنعوض هادشي موان زان بلوس اي راسين كاري تاع 3 بلوس هاد اكسبونونسيال اي بي سور 3 راه حسبناه هي هو هذا. مكاين لاش نعاودو صافي. هاد اكسبونونسيال اي بي سور 3 راه حسبناه هي. علاش هنا بي سور 3؟ لان عندنا في هنايا ميم روتاسيون. هذيك الروتاسيون لونغل تاعو هي بي سور 3. دونك غيكون كيساوي هادشي بلا ما نعاود هادشي كامل. نمشي نحسب نعوضو نيشان باش. دونك عطينا هي شحال؟ 1 sur 2 plus i الراسين تاع 3 sur 2. لو طو فاكتور تاع شنو؟ دابا غنرجعو وغنعوض. شنو هي زاد هنا؟ شنو كتمثل زاد؟ هو لا فيكس تاع البوا اللي درت ليها ليماج. شنو هي البوا اللي درت ليها ليماج هنا؟ هي دي. دونك غندير هنا دي موا اوميغا. هذيك موا اوميغا راه حسبناها هي عطينا هي 1 موا اي الراسين كاري دو 3. مزيان. دابا غنمشي دونك سي سولمون سي. دابا الهدف تاعي هو خصنا نلقى دي شحال كتساوي. خصني نلقى ديك دي شحال كتساوي. دونك نمشي نعوض ديك بي. دونك هادشي كامل. دونك 1 sur 2 بلوس اي الراسين دو 3 sur 2 فاكتور تاع دي بلوس 1 موا اي الراسين كاري تاع 3. احتفظت بهادشي. دونك شحال غيكون كيساوي؟ غتكون كتساوي هي بي موا هادشي كامل غندير ليه. شنو هي بي؟ نمشي نعوض بي بداكشي اللي كتساوي. بي صغيره هي 2 بلوس هاد الموانزه غندير لها جا تولي بلوس 1 وهادي غندير لها جا تولي موا اي الراسين كاري تاع 3. وهادشي راه احتفظت به هنا. غيولي هادشي كيساوي بي موا هادشي. ملي غتعوض به يعوض او موا هادشي هو. غيولي هادشي كيساوي شحال كيساوي. دونك عطينا هنا 3 وهنا غادي هنا نفاكتوريزي بإي. عطينا هي 1 موا الراسين كاري تاع 3. دونك هنا هادشي فيه الكالكول. دونك غنحتفظ غير بهادي
كتعطينا دي بلس 1 موان اي راسين كاري تاع 3 تيكالا شنو؟ تيكالا 3 بلس اي لو تو فاكتور تاع 1 موان راسين كاري تاع 3 كلشي على هاد العدد هذا اللي هو 1. علاش هنا؟ لان عندي هنا البرودوي ملي غيمشي لهاد الجي غيولي هادشي سور هاد العدد هذا. دونك شحال غيكون كيساوي دي هنايا؟ غيساوي هاد لو نومبر كامل اللي هو 3 بلس اي لو تو فاكتور تاع 1 موان راسين كاري تاع 3 كلشي على 1 سور 2 بلس اي راسين دو 3 سور 2. هاد الموان هاد الان غتمشي لهاد الجي غتولي موان زان، وهاد موان اي راسين كاري تاع 3 غتولي بلس اي راسين كاري تاع 3. دونك هذا هو. تقدروا تكملوا تسامبليفيو هادشي. اش غديروا هنا الا بغيتي تحيدوا هاد الاي من الدينوميناتور غادي تضربوا في لو كونجي. انا غادي نحبس غير هنا، بقى لكم غير الكالكول الا بغيتو تكملوا. دونك هذا شنو هو هادشي؟ الوغ لا فيكس تاع البوين دي هو دي، وها شحال كتساوي دي، هو بتيت دي وها شحال كيساوي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.